الدراري دريات اخوان، احنا اليوم جيناكم عاوتاني. تبارك الله، مبروك علينا هاد الشتا. الحمد لله كانت خاصه الشتا، ربي مطرنا بهاد الشتا باش تحيدوا علينا الامراض وكل شيء ويدوز العام زوين. الحمد لله مبروك علينا الامطار، خير علينا كاملين ان شاء الله. اليوم الخوت كيف ما وعدناكم الخوت، وحنا ديما حيت شحال من واحد كيسحب صافي قلت لكم على الكيفواي الخوت، حنايا ديما معاكم على الكيفواي الخوت. هاد الكيفواي ان شاء الله غنديروه على الطويرات، الكيفواي الجايه ان شاء الله، حيت بزاف الخوت ماشي في الاستطاعه ديالهم. وانا ماشي غنبدا نقول لكم كيفيه انتاج طفره الريمبو صافي ما بقاش داير الثمن، ولا الثمن ديالو طيح. يعني الخوت ماشي طيح على حسب المستوى، واش فهمتي الخوت يعني موجود. انا الخوت راه غنعطيكم الريمبو، واش فهمتي كيف ما الخوت الكيفواي الاولى انا غنعطيكم الريمبو. كنتعاون مع الناس اللي مبتدئين اللي ماشي في الاستطاعه ديالهم يشريو ويتولوا كنولعوهم الخوت. ان شاء الله غندير لكم كيفواي على جوج بياسات ان شاء الله، بياسه ريمبو وبياسه انا كنشوف فيهم دابا، وبياسه بورطور ديال الفلاو كريس، بورطور ديال الفلاو كريس. بالنسبه للخوت الى حفزتوني غنزيد لكم بياسه تكساس كريس هابطه من عش هوغورومو تكساس، وغنزيدكم بياسه ريمبو. هما 4 بياسات. الى حفزتوني وشفت خوت تفاعل، انا هادشي هاد الكيفواي دايره على شي دراري خصوصا الخوت سيمو، دراري بزاف اللي هما صحابي كنشكرهم من هاد المنبر ما باخلينش علينا بالتفاعل. شكرا لكم وشكرا بزاف الخوت. بالنسبه للخوت قانون المشاركه ديال الكيفواي ما قلت لكم، الكيفواي الجايه اللي مورا هادي غنديرها لكم على لي كومبليمون الخوت. غنشري ان شاء الله لي كومبليمون، واحد 10 لي كومبليمون ولا هادي، وغندير لكم عليهم الكيفواي ان شاء الله. المهم الخوت ندوزو لطريقه المشاركه. المهم الخوت غندير لكم بياسه في اليوتيوب وبياسه الدراري ديال الانستغرام. المهم الخوت طريقه المشاركه هي الخوت تكون ابوني عندي في لاشين وفي الانستغرام، حيت غندير لكم وحده بياسه في الانستغرام وبياسه في اليوتيوب الخوت. وإلا تحفزت وبانت ليا الخوت الدراري مفاعلين وكاينين الدراري، راه غندير لكم جوج بياسات جوج في الانستغرام وجوج في اليوتيوب. طريقه المشاركه الخوت هي تكون ابوني عندي، ما نقولش لكم الخوت بارطاجي ولا داكشي كيبقى ديالكم. دابا الخوت بغيتي تبارطاجي راه مرحبا، ما بغيتيش تبارطاجي داكشي كيبقى ديالك. المهم الخوت اول حاجه هي تكون ابوني عندي في لاشين وتكون ابوني في الانستغرام وتخلي كومونتير المدينه والسميه في اليوتيوب والانستغرام. الانستغرام الخوت راه اخر تصويره لحتها ولا فيديو في الانستغرام دير فيها جيم وكومونتير والمدينه ديالك، واليوتيوب جيم والكومونتير والمدينه ديالك الخوت. المهم الخوت هذه هي طريقه المشاركه وسهله. علاش الخوت عطيناكم وعد، قال لك الوعد دين رجل الوعد دين عليك، ولا ما عرفتش كيفاش الخوت بحال هكا. المهم الخوت خليكم معنا وما تنساوش طريقه المشاركه. والخوت لا تبقاو ديروا 100 كومونتير، حيت الخوت لابليكاسيون اللي كنهزو بها ديال الكيفواي راه كتهزها واحد، كتسيبريمي لك كلشي اللي داير جوج كومونتيرات، كتخلي ليه واحد ديالو. واش ما تبقى تمحن كومونتير واحد الخوت، كومونتير واحد. المهم الخوت حنا ما كاينش داك ديال كيفيه طريقه اخراج الريمبو، حنا غنعطيو للمبتدئين الريمبو ديريكت، وغنعطيوهم تكساس كريس من عش هوغو ديريكت، وغنعطيوهم الهوغو ديريكت. المهم كنفيدو الناس اللي عندهم وبغاو يخرجوا الهوغو في تكساس، بلاك وين في الهوغو
المهم بزاف حوايج فيديوهات اللي قبل. المهم الخوت خليكم جيم وكومونتير وبارطاج، خليكم مع الجيفواي وشاركوا في الجيفواي اللي جات في الجيفواي الله يسخر ليه. يلا فيديو جديد.